جاي على الطريق. لك يا baby شو بدك فيه؟ خليه يعرف انه حبيبي اهم من كل شهادات. يا شباب شوية هدوء لو سمحتوا. بحب أعرفكم عن حالي، وبحب أتشكر الدكاترة اللي سمحوا لي إنه أعرف عن حالي. أنا اسمي الدكتور طلال، دكتور مادة العلوم.